الطاجين المغربي لا يعلى عليه، تيبقى اختي في l'artisanat، تيدخل ديما الاطباق اختي الشعبية المشهورة المعروفه. انت كتشوفي اختي درت القريعه ودرت البطاطا مطيشه. شوفي اختي المرقه ديالو كيفاش كتجي، تتجي اختي خاثره. انت كتشوفي معايا كيجي واعر وكيجي مدغمر. ولا درتي ليه هاد الاضافة هاد الزبيب درتيه مع الخضرة كيجي ولا اروع، كتجي البنه ديال هاد الطويجين بهاد الطريقة. جربوها البنات وردوا عليا الخبار. مرحبا بالجميع. الناس اللي باقا ما تابوناش abonner اختي باش يوصلك اقتراحات وافكار ليا بسيطة جدا ولكن كتكون ناجحة معاك. على المباشر دائما كندير لكم لايفات باش تستافدوا اختي من الاطباق السهلة والبسيطه والمتنوعه بطبيعة الحال. الطويجين ولا بد يكون عندنا مرة مرة في الطبلة ديالنا. حيدي عليا اختي الكوكوط راه ما كيجيش طيابها زوين بطبيعة الحال. اختي هذا الاقتراح ديال الزبيب مع الخضرة كنديرو انا مرة مرة، وبعد ما كندير معاه حتى البرقوق كلشي.